بلشوا الناس يعيشوا، ومن بيناتهم كانت عيلتنا، وعلى قد ما كانت ايديهن قوية وزنودهن عريضة صاروا الناس يلقبوهن بالزند. هودي فلاحين الباشا من بعد ما مات بياك. قصدها بعد ما انقتل. هي مو أول جريمة بتصير من هذا النوع. رح نضمن لك الحماية وإنه كل شيء يمشي حسب القانون وبعدالة. فيك تحكي معي عن القهر، عن الوجع، عن المرارة، بس ما عن العدالة. لك هذا قاتل برقبته جريمة كبيرة، مقطع موصل البلد كلياتها مقلوبة عليك، بتجيبه لهون هيك عادي؟ تبعت رجال من عنا يمروا على كل الضياع، اللي بيبلغ عنه له مكافأة كبيرة مني. فوتوا على البيوت كلها بيت بيت وما بترجعوا الا وهو معكم. مسكين منيح. وقت لازم يكون العدو هاجم، حواسنا وتركيزنا بدن يكونوا مليون. الرسائل الحقيقية بتنبعث بالكلام، رسائل بتنكتب بلغة واضحة العالم كله بيفهمها وبيقراها. والله تأفلح على أمك يا ابن المفقوعة. فأنتوا وحلفائكم مثل أعدائكم الفرنساويين هترسموا الخريطة الجديدة، بس الظاهر الساعة ما بينت التقسيمة. ألفتم الهوى حتى صار عندكم طبعا، وبعض طباع المرء مكتسب. فاتحين مطبعة بالبيت؟ إذا ما عندكم موافقة من القاضي رح تندموا على كل شيء عم تعملوه. الضيعة اللي جيت عليها هربان صارت كلها تحت ايدك. بهاي الدنيا ما فيك تحلم على كيفك، في مقاس كل حلم. وحياة اللي خلقك يا عاصم رح خليك تندم على كل شيء عملته معي، ورح احرق قلبك مثل ما حرقت لي قلبه. اعتبر هي اخر فرصة، تمسك فيها لا تكبها، عض عليها بسنانك. الناس ما تموت من ضعفها، بس الزند لازم بده يسترجع حقوقه بزندو.